حسنة وكينا ذهب النار، وكينا ذهب القبر، وكينا ذهب الحشر، وكينا ذهب الميزان. اللهم الطف، اللهم الطف في، اللهم الطف بي في تيسير كل يسير، فإن تيسير كل أسير عليك يسير، وأسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة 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 في الدنيا والآخرة. اللهم آتني رزقا كثيرا، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم افتح فعل قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح فعل قلوبنا بذكرك، وأتمم علينا نعمتك، وأسبغ علينا من فضلك، واجعلنا من عبادك الصالحين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. أصلح لي شاني كله، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم آتني أفضل ما تغني عبادك الصالحين. اللهم إني أسألك من صالح ما تغني الناس من المال والأهل والولاد، غير ضال ولا مفضل ولا مضل. اللهم إني أسألك من صالح ما تغني الناس من المال والأهل ولدي، غير ضالين ولا مضلين. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم آتني رزقا كثيرا، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. اللهم اجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أسألك من صالح ما تغني الناس من المال والأهل والولد، غير ضالين ولا مضل. اللهم إني أسألك من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه عبادك الصالحون. اللهم إني أسألك من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه عبادك الصالحون، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك، وأزائم مغفرتك. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا درا إلا كشفته، ولا حاجة هي لك ردا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.